शमसुल कुर्रा, उस्ताजुल कुर्रा, वतन अजीज़ के मारूफ कारी, मेरी मुराद हज़रत कारी मोहम्मद अकबर मालकी साहब, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा अपनी खूबसूरत आवाज़ में हमारे सामीन के दिलों को मुनव्वर फरमा दें। तशरीफ़ ला रहे हैं वतन अजीज़ के मारूफ और मशहूर कारी जनाब कारी मोहम्मद अकबर मालकी साहब, दामत बरकातुहुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر وما هو إلا ذكر للعالمين. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة وما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود
فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها فهل ترى لهم من باقية بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين
أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.